الوزراء محمد شياع السوداني، اكو فيديو سابق صار 3 اسابيع عزمتك بيه على العشاء. سيادة الرئيس، من عزمتك لحد هذا اليوم حلبوني حلب، بلديه، صحه، امانه، نقابة العمال، كلها بما انزله تمام okay، دولة على عيني وراسي. وراها البيت جو مداهمه، داهموا البيت. يابا تعال، انت ليش داهم البيت؟ انت من قال لك داهم بيت؟ رهبوا عائلتي، رهبوا اطفالي. والله طلع عندنا غلط بالعنوان. شنو غلط بالعنوان عمي؟ بطاقة السكن مالته يا عمي، شلون غلط بالعنوان؟ قال والله مشتكي مطيهم. المهم قلت له عمي انا بخدمتك. العالم بالشارع قام اصيح علي لوقيه. المطعم كان يشتغل خير من الله، نزل المطعم قام ما يشتغل. قال هذا انا بخدمتك سيادة الرئيس. قبل يومين اجوا ما مسوي قانصه مال دهون، قالوا لك من اليوم اذا ما تسوي راح نجيب صباط ونحط بالباب ونغلق المطعم. قلت لهم عمي اليوم رحت لهم، قلت عمي مطعم عزلته، الاسم راح اشيله، لغيت المطعم.